ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه النهارده؟ بقى هنعمل محشي كرنب بقى في الشتاء، وما ينفعش يعدي الشتاء كده من غير ما نعمل المحشي الكرنب. بجد بيبقى خطير جدا في الشتاء ومسكر جدا. هنعمله بقى بطريقه حلوه جدا، هتقولوا في حياتكم ما اكلتوش محشي زي ده. اول حاجه كده بقى، لما تجيبي المحشي الكرنب تجيبي الكرنب كده بقى ايه، يبقى مهوي كده، ما يبقاش مكتوم عشان مش هيبقى حلو معاكي. وقبل بقى ما تفرطي بقى الكرنبايه كده شويه وتشيلي منها الراس، تروحي بقى حطت ميه على النار تكون بتغلي، وتحطي عليها معلقه من الملح ومعلقه من الكمون عشان يخلي ريحه المحشي كده معاكي حلو. هنا بقى عايزه اقول لكم الكرنبايه دي كانت كبيره جدا. ما كنتش لاقيه لها حله مقاسها خالص. بدات ان انا طبعا فرطت منها ورق كتير، وبرده ما فيش فايده، ما كانتش عايزه ايه تخش في الحله. قلت والله العظيم لا، انا هحشركي كده بقى في الحله، واحشرك كده واحطك بالعافيه كده في الحله. بدات ان انا بحطها الاول على وشها اللي هي ناحيه الراس الكرنبايه، وبعد كده ببدا ان انا بقلبها. بتقلبيها امتى بقى؟ على وشها الناحيه التانية لما تلاقي كده الميه غليت دقيقتين 3 كده وانت واقفه، وتروحي ايه على طول بقى ايه، تكمل بقى غلوة كده على الناحية التانية، وتروحي بقى مطلعة كده على طول. تكوني مشغلة المية وتكوني حاطة مصفى كده، وتنزلي الحنفية كده عليها على طول، لا اما مية ساقعة جنبك في قلب طبق، وتروحي منزلة برضو الكرنب كده عليها على طول. ليه بقى؟ عشان خاطر ما يتهرش معاكي. كمان بتطلعي الورق يبقى كده ايه، تحطي ايدك عليه ما يبقاش مهري، يبقى ماسك نفسه عشان تعرفي ان انت ايه تحشيه وتلفيه. هنا بقى الخطوه ديت ممكن لو انت مش حابه ان انت تحطي كرنبايه كده على الناحيتين وتحطيها بحالها، ممكن تحطي بقى كده ايه، وتفرطيها كده وتحطيها واحده واحده كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، حبه بحبه. تغلي غلوه وتروحي مطلعه برضو ايه على طول. هنا بقى للناس اللي هي ايه اللي لسه مبتدئين، البنوتات الصغيرين لاول مره ايه يخشوا المطبخ، ممكن تعمليها بالطريقه دي. هنا بقى وريتكم طبعا انا يعني مقطعه الكرنب ازاي، حاجه كده تحفه. هبقى انزل لكم فيديو بقى ايه لتخزين بقى كده الكرنب وهو مقطع كده وجميل، عشان لو عامله كميه كبيره من الكرنب هتقطعيهم في ثواني وتخزنيهم. يعني لو عندك غير كرنب هتقطعيهم في ثواني. ولما تيجي تخزني الكرنب خزنيه الايام دي عشان رمضان، يعني في الايام دي بيبقى مسكر جدا جدا، لكن بعد كده بيبقى مش حلو. هنا بقى بدات ان انا حطيت شويه من الزيت على معلقه من السمنه، وبعد كده تبشري بقى ايه 5 بصلات كده في الكبه. اهم حاجه البصل في المحشي. محشي يعني ايه بصل، ليه بقى؟ بيخليه مسكر ويبقى تحفه جدا، واللي ياكل منك المحشي يقول بجد تحفه. هنحط بقى كمان معلقه من الثوم المفروم، وبعد كده حطينا كمان عليها معلقه من الكزبره. بنشوح كده بقى مع قرن فلفل بقى اللي هو الاحمر بقى بتاع الهريسه ده، او الفلفل الاخضر زي ما تحبي، بيبقى خطير جدا. وبعد كده معلقه صلصه بقى، ولازما تحطي الصلصه دي اساسي. ليه بقى؟ الصلصه بتديله لون حلو جدا، وكمان بيديله طعم كده جميل كده ايه للمحشي. بعد كده بقى ايه هننزل هنا بقى ايه الطماطم. نكون ضاربين كده بقى ايه طماطم كده بقى في الخلاط، وبعد كده تروحي منزلاها بقى كده ايه على البصل بتاعنا. بعد كده بقى هنضيف ايه، هنضيف معلقه بقى كده من البابريكا يعزز كده لون الصلصه معاكي، وتحطي مكعب مرقه يخليها طعمها حلو كده وجميل. هنضيف بقى بعد كده بقى ايه بهارات بقى تكون مشكله عندك، وهنحط تركايه حلوه جدا هتعجبكم قوي هنا في المحشي. بهارات مشكله بقى بتاعه المحشي بتجيبيها من عند العطار، او بتعمليها على ايدك خلطه كده بتبقى جميله جدا. هنحط بقى معلقه من الفلفل الاسمر ومعلقه من الملح، نظبط كده الملح بتاعه. وبعد كده بقى هضيف حاجه بقى حلوه جدا هيدي ريحه جميله جدا للمحشي، وكمان هيديله طعم حلو قوي وتستاهلي. بصوا بقى هنا بقى خلطة البهارات دي انا بحب اعملها كده على ايدي في البيت، بتبقى مختلفة تماما. بتجيبي بقى ايه روزماري وقرفة وجوز الطيب، وبتضيفي كمان كبابة صيني وملح وفلفل وكمون وكزبرة وقرنفل وجنزبيل وورق لورا. كل ده بقى تضربيه كده في الكبة، وتبدأي ان انتي تستعمليه وتخليه عندك كده في البطرمان. هنا بقى ضفت شوية نعناع بقى ناشفين، يا سلام بيودي المحشي في حتة تاني خالص. اوعي تستغني على حبة النعناع دول. وكمان حطي معلقة سكر بقى زي ما احنا ما حطينا، وسبكيها كده لغاية ما تتقل معاكي وتضرد كده السمنة او الزيت، بيبقى قوامها تقيل كده وما يبقاش فيها ولا نقطة مية زي ما انتوا ما شفتوا كده بالظبط. كده انتي عملتي الصلصة تحفة جدا. بحب انا هنا بقى ايه اشيل كده كيس يعني من الصلصة كده لمرة تاني مثلا اعمل، يبقى ايه بتريحني كتير. تحطيها بقى كده في الفريزر، ومرة تاني تكوني هتعملي تروحي مطلعاها بقى كده وتعملي المحشي كده على طول، وتبقى سهلة عليكي. هنشيل بقى الكيس ده كده في الفريزر، وتعالوا بقى نعمل بقى المحشي. واقول لكم على خطوة مهمة جدا في المحشي هتعجبكم جدا، وكمان هتخلي معاكي المحشي زي العسل، سكر كده.
هنحط بقى هنا الصلصه، وحطينا شبت وبقدونس وكزبره، غسلناهم طبعا كويس عشان طبعا الخضره بتبقى فيها اتربه جامده جدا، لازم تنقعيها. وبعد كده هنجيب بقى ايه طبعا الرز بقى يكون مغسول كده ومتصفي، عشان ما يعملش ميه كده في ال الصلصه. لا اما تكوني جايبه رز يكون نضيف، يعني اللي هو الشركات الضحى او كده، ممكن ما تغسلهوش عادي وبيبقى حلو جدا. هنا بقى انا بحب هنا بقى احط صلصه كده بزياده. بصوا، بعشق الصلصه في المحشي، ما اعرفش ان المحشي يبقى لونه ابيض، لازم يبقى لونه احمر كده. وانتوا بقى فاكرين ان انا بستكفى كده بس من الصلصه مع المحشي بقى كده والرز؟ لا، ده انا لسه بقى هوريكم التسويه اللي بتخلي المحشي تحفه جدا. يعني ما بسقيهوش كده بشوربه وبس او بميه وبس، لا، هقولك انا بعمل ايه دلوقتي. هخليلك المحشي ده اللي ياكل منك بس كده صباع يقول ياه انت عامله المحشي ده ازاي. وهي دي بقى مشكلتي مع اولادي وجوزي، ان هم كل شويه بيطلبوا مني المحشي دوت، بسبب ان انا لا يا ماما انت بتعمليه بخلطه حلوه، لا يا ماما انت بتعمليه جميل. بصوا بصراحه هو بيبقى جميل جدا، في بالذات كمان في الشتاء، بالذات المحشي الكرنب بيبقى في الشتاء بيبقى خطير. عايزه اقول لكم بقى، انا لما باجي اعمل لهم المحشي لازم أنا اعمل كده كميه حلوه كده من المحشي. يعني لو عامله كرنب اجيب كده كرنبتين واعملهم، وبقى ايه ياكلهم بقى على يومين كده، وايه ما سويهوش بقى كله، لا، اعمل حله وتاني يوم اسوي التاني، بيبقى خطير جدا. وتقلبي بقى الحله وتاكلي، بيبقى بجد تحفه. كمان بقى حطي له حبه شطه، يا سلام، هتاكلي صوابعك وراه، بجد رهيب. عايزه اقول لكم بقى على حاجه، انا بنتي الصغيره ما بتاكلش خالص الشطه، فطبعا بعمل لها حله كده بقى ايه من غير شطه، فبيقولي لي بقى انت لسه هتعملي حله تاني ليها؟ مش مهم، مش لازم ان انت تعمليها، عوديها تاكل الشطه وخلاص. بس عايزه اقول لكم هي صغيره جدا وبتعيط لما بتاكل الحاجه فيها شطه، فانا بقى ايه بعمل لها كده حله كده من غير شطه، عشان بتقعد تقول يا ماما والنبي ما تحطيش شطه، فاروح اعمل لها بقى حله صغننه على قدها كده من غير شطه. هل انا كده بقى يعني يعني اعودها على الشطه، ولا اعمل ايه زي ما هما بيقولوا لي؟ بصوا بقى هنا انا معايا هنا الشوربه، بضيف بقى ايه عشان اسقي بيها المحشي ويبقى تحفه جدا. بضيف على الشوربه كام معلقه من صلصه المحشي، بس هنا انا بحب اضربه في الخلاط او بالهاند بلندر، عشان ما بحبش الصلصه كده ايه اللي هي بتاعه المحشي بيبقى فيها بصل كده، فلما تبقى تضربيها كده وتسقي بيها المحشي بيبقى خطير جدا. وهنا بقى حطي معلقه سمنه بلدي من على الوش او زبده او اي حاجه عندك، بيبقى خطير جدا اول ما يخش في التسويه كده، وتسيبيها بقى تسيح كده بقى من على الوش، يا سلام. وهنا اولادي بقى كانوا عايزين ان انا بقى اقلبها لايه زي الشيف براك لما بيقلب الحله، قلت لهم استحاله بعد التعب ده كله عايزين نقلبها زي الشيف براك وتقع في الارض بقى وتعب يروح على الفاضي، لا، وهي ما فيش الا كده قلبتها كده زي ما انتم ما شايفين، وكانت طعمها تحفه جدا. شايفين الصباع المحشي عامل ازاي؟ بجد طعمه خطير جدا، لازم انتوا تجربوه بنفس الطريقه دي، تحفه جدا. اتمنى حبايب قلبي لو وصلتوا لغايه هنا وعجبكم الفكره شجعونا كده باجمل لايك وكومنت حلو منكم، واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل الاشعارات بتاعتنا ايه كده.